سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي نهار جديد عند اختكم امل المراكشيه. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين الزوينات؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الشقه؟ مبروك علينا هاد العشر الاواخر من شهر رمضان، الله يدخلهم علينا بالصحة والسلامة باش ما تمنينا يا ربي، والله يرزقنا ان شاء الله القوة والقدرة على قيام الليل وعلى ختم القران يا ربي يا مولانا يا كريم. الله يعاوننا مع الاذكار ومع الصلاة يا ربي، ويعاون جميع المسلمين يا ربي يا مولانا يا كريم. والله يبلغنا ليلة القدر يا ربي، يا ربي تبلغنا ليلة القدر احنا وجميع المسلمين والمسلمات يا ربي يا مولانا يا كريم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفطور تاعي ديال اليوم 18 في رمضان ان شاء الله باذن الله. وبجيتو معكم هكا بالروتين، نشارك معكم هكا شوية الروتين تحفيز. جبت هكايا، جمعت هكايا ناموسيه ديال ولدي وهاد ال coin هذا ولا الطبيله، المهم هي راه طبيله على شكل coin. مسحتها هكا من الغبرة وكنت حيدت هاد السيف حين توسخ، لان الطبلة قريبه ناموسيه ولدي كيحط فيها الماكلة وداكشي تتوسخ. واخا كاينه الطبلة ولكن تيمشي لهاد الطبلة هادي حيت قريبه، كيحط فيها قرعه الماء، كيحط فيها داكشي ديالو صافي. وحيدتو هكايا، صبنتو، درت ليه جافيل، صبنتو وردت منين نشوف رديتو هكايا، رديتو. وعاوتاني بدلت داك الديكور ديال هادوك الديكورات، المبخره والبخور وداكشي، وشديتهم ومسحتهم حتى هما من الغبرة صافي. دزت هكا لهاد المخاد، ستهم مزيان حتى هما من الغبرة، وهكايا جبدت هادوك الطلامط صافي. وزدت لها الطبلة حتى هي، هاد الزيف حتى هي كنت حيدتو حتى هو، صبنتو ومسحت هكا من الغبرة ديك الطبيله، ومسحت هاد الكتوبه حطاهم فيها هكا. مرة مرة كنجلس في هذاك القنيت فوق الطليق وتنقرا هكايا. كيعجبني هذاك الكتاب تاع لا تحزن وابتسم للحياة. عرفتي كنت متبعة ملي كنت صغيرة، كنت نقرا في الابتدائي، كان عندي عمتي وكنت نقرا فيه. ودروكا هادشي باقي عندي تنقرا فيه، وقت ما قال لي راسي كنجبدو حتى تنكملو، تنعاود نبدا من الاول. عرفتي زوين، فيه شي حوايج زوين كتستافدي منهم سبحان الله العظيم في الحياة ديالك، في اليوميات ديالك، كيفاش كتعاملي، كيفاش. غزال غزال هذاك الكتاب، والله الى كله استفاده، الحمد لله والشكر لله. المهم اليوم بالنسبة للشهيوات ان شاء الله باذن الله غادي نشارك معكم واحد العجينة اللي غادي نخرج منها الحلو والمالح، غادي نخرج منها mini baguettes وكريصات بالشوكولاته. عجينه وحده كنخرجوا منها الحلو والمالح، عرفتو اقتصادية وسهلة وكتجي زوينة بزاف بزاف. هادشي اللي كاين وصافي. دزت هكا حيت هاد الملايه كنفرشها فوق هاد الموكيط، حيت الموكيط باقي جديد. ولا فطرت في الدار تنفطرو هنايا وكنتسحرو هنايا، حيت البرد ما نقدروش نتسحرو في قاع الدار ولا نفطرو فوق هذيك salle à manger صافي. كنفطرو بزاف هنايا في البيت وكنتسحرو في البيت. داكشي علاش مفرشه اختي هاد المنطقة هادي ساهله دغيا، لا طاحت فوقها تكبات فيها شي عصير ولا حريره ولا شي حاجة دغيا اختي تنوض الرميمه. دابا تجي الماكينة اوتوماتيك، كنت ديك الساعة تنشدها تنحكها ونشتف عليها، دابا والو ما كايناش الماكينة اوتوماتيك، تنخشي فيها هادشي رقيق وكتصب. الحمد لله والشكر لله، والله العظيم الا ديك الماكينة الى نعمه من عند الله عز وجل، حمدتك يا ربي وشكرتك. عرفتي كنت سبحان الله في اي فيديو تنقول لكم دعيو معايا الا كان الفيديو فيه الصابون. ايوا الحمد لله الشكر، بنادم غير صبر، ربي كبير. صافي هنايا جمعت هكايا البيت كما شفتو، قاديت المخيطات ديالي ومباشرة دزت مع هادشي. راه هنايا راه تقريبا شحال هادي، تكون 12:30، 12:30 فاش عجنت هاد العجينة هادي، وما غاديش نطيبوهم حتى يفوت العصر، حيت هادوك الكريصات ضروري خاصهم يخمروا. عندي هنا نص لتر تاع الحليب كما شفتوا راه سخون، ضروري هادشي. كاين واحد البرد، كاين اليوم بعدا العجاج والبرد، فاش صورت هاد الفيديو كاين واحد البرد قارص. داكشي سخنت الحليب باش هكايا تجري فيه ديك الخميره تفاعل وهكا يخمروا، ما يشدوش الوقت بزاف. وهاد العجينة هادي باش ما خمرات كتجي زوينة. درت كما شفتوا نص لتر الحليب قلت لكم سخون، درت قبيصه الملحه، درت هنايا نص كاس تاع سنيده. المهم هادشي ما حطيتش لكم المقادير زعما كلهم هكا وريتهم لكم، ولكن انا تنعجن وفي نفس الوقت غادي تشوفوا المقادير. وغادي ندير 2 معالق كبار تاع الخميره حبيبات. كما قلت لكم راه كاين البرد، يعني الا كان بارد الحال ضروري تزعموا هكا الخميره، اما الا كان سخون الحال راه ما تزعموش الخميره، ديروا غير معلقه صافي. هادشي اللي كان. غادي نضيفو كذلك الزيت. بالنسبة للزيت غادي نضيفو حتى هو نص كاس سنيده ونص كاس الزيت، قياس واحد. ما كنديروش في هاد الفطائر هادو ما كنديروش البيض. وغادي ندير خمارة وحده حمراء. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هادو هما المقادير اللي كاينين في هاد العجينة هادي. وغادي نخلطو مزيان حتى يتخلطوا لينا العناصر وتبان لكم هذيك الخميره معجنه وخميره كيميائية بجوجهم انسجموا ما بقاوش كيبانوا. عاد باش غادي نضيفوا الدقيق. بالنسبة للدقيق غادي نحتاج غادي تشوفوا شحال من زلافه غادي ندير. المهم انا كنعجن وانتم كتشوفوا معايا باش تشوفوا المقادير مرة واحدة. المهم دابا نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. كنتمنى منكم البنات تفاعلوا. عرفتوا هاد رمضان هبطت ليا المشاهدة لواحد الدرجة ما تصورش، ما عرفتش واش حيت بزاف كلشي تبارك الله ولا تحت هادشي تاع رمضان وانا ما فهمتش. ولكن خاص اختي المتتبعات ديالي ما تخلاوش عليا، صحاباتي الزوينات خاصكم تبقاو متبعيني وتتفرجوا فيا وتبارطاجيوني الا جات على خاطركم. الله يحفظكم، الله يستر لكم الامور يا ربي يا مولانا يا كريم. ايوا صافي، انا درت 2 زلافات تاع الفرص، عبرت انا بزلافه ما عرفتش انا شحال من غرام. المهم انا عبرت بزلافه، درت 2 زلاف وغادي نزيد الزلافه الثالثة، 3 تاع الزلايف اللي هزات ليا هاد المقادير هادو اللي هزو ليا ديال الدقيق. صافي غادي نحاول نخلطها مزيان، العجينة تكون ما جارياش وما تكونش قاصحة، ما تقصحوش العجينة وما تجريوهاش بزاف، تكون هكايا كتلصق في اليدين شوية، ولكن ما تكونش جارية عاوتاني بزاف. صافي نبقاو هكايا ماشي كنشدها هكا كنبقى تندلك فيها، هي كنعجن هكا العجينة نجمعها وصافي. غادي نحتفظ بها، غادي نغطيها بزاف ونخليوها تخمر. زينة نتوما مجموعة هادي فاش سخنت الحليب، فاش عجنت قبيلة ودرتها هكا تفزك. المهم مغسولين، بوطه محكوكه هنا مجفف. المهم هادشي راه خليت هادشي ومشيت تكيت. هانتوما شفتوا العجينة راه تضاعف الحجم ديالها خمرات. غادي نبدا بالعجينه الحلوة هي الاولى، غادي نخدم هذيك الحلوة وهذيك الاخرى نخليها عند جنب. صافي نشد هاد العجينة نخرج منها الهوا، شفتوا خمرات تبارك الله. نقسمها على جوج. نجيب وهادي غادي نخليها نحتفظ بها. حيت هاديك المالحه كي غنعمرها كي غادي نصيبها. اما هاد الحلوة هادي خاصني نعمرها بشكلاط ونعاود نردها تعاود تخمر المرة الثانية، ماشي بحال هاديك الاخرى. المهم غادي ندير هكا الكريصات هكا هي صغيورين، نحاولوا نصغروهم لان اختي الميزان تعبر باش يجيكم قداجي قداجي. انا ما عنديش الميزان، يعني ميزاني. حاولوا يصغروهم هكايا هكايا قد هكا، الا بتقرصوا شي مسمنه صغيرة عندها شي يتنفخوا ملي تيخمروا راه تتضاعف الحجم ديالهم. صافي هنا كما كتشوفوا هما quantité اللي خرجت ليا. غنبداو هكا باول وحده. صراحة ما كانت لا دقيق لا والو، حاولوا ما ديروش الدقيق، درسوا هكايا بيديكم. هانتوما شفتوا هكايا. غنجيب شوكولا ديال شوكولاط الدهب. صراحة هاد الشوكولاط خرج ليا يعني بعد المذاق فشي شكل ماشي بحال الشوكولاط اللي مولفه كناخذ. نجيب معلقه اخرى. المهم نديرو هكا شوية تاع الشوكولاتة هكا من الوسط ونجمعو. انتم حاولوا هكا نكوروها هكايا، نقرصوها هي شوية، حنا اصلا بيناهم صغار شفتوا. المهم ما يكونش الشوكولات خارج. صافي هنا دايرة واحد الطاوه وكنستف هكا فوقها في وسطها هذاك دهنتها بالزيت وتنستف في وسطها هاد الكريصات هادي. الا درتو داك الطريف تاع الشوكولات كنجرب هكا تتشري هكا تقطعي طريف تاع الشوكولات وتشري الشوكولات ديال العادي اللي تناكلو، مني تطيب تتبرد تتحجر هذاك الشوكولات تيقصاح ملي كتبرد. هذا الشوكولات ديال الدهن تيبقى تيبان. حاولوا كما قلت لكم نقرصوهم هي شوية ماشي بزاف فهاد الحجم هذا. نعاود نكمل بنفس الطريقة. درنا الشوكولات نعاودو نجمعو هكايا. صافي غادي نكمل هاد الكريصات كاملين بنفس الطريقة. البنات عمرت المقله وشاطوا لي هاد الجوج، تنشوف فاش غنديروهم. انتم شفتوا قرصتهم شوية، غادي نغطي عليهم. شو هاد الاولى بدات تخمر، غادي نغطي عليهم وغادي نخليهم الخمرة الثانية حتى تضاعف الحجم ديالهم. شفتوا غندير شي زيف غليظ ولا شي فوطه غليظة ديالك باش نغطي الخبز يخمر ونخليهم يخمروا مزيان. غندخلهم للفران، في وسط الفران، فران بارد ماشي سخون، زمعوا الفرانيه حيت الفران مسدود زعما غادي يتزمتوا طلع فيهم الخموريه. نتوما راه بداو تيخمروا هاد الاولين هادو بداو صافي. وهاد الجوج غنمشيو نكرزهم حتى هما، نديرهم في شي حاجة هكا صغيرة ونحتفظ بهم حتى نكمل هادو الطيب عاد نصيبهم. صافي ندوزو دروكا نصايبو الحشوه ديال الملح. البنات انا غادي ندوز الحشوه المالحه. درت صدر تاع dinde والبصله والفلفله طحناهم في ال hachoir، ودرت واحد 3 خيزويات حكيتهم في الطول، قزبره المعدنوس، درت الزيت، البزار والتحميره والخرقوم. هادشي اللي غندير في القوام، البزار التحميره والخرقوم. هنا غادي ندير شوية تاع الثومه بودر، ولا ما عندكمش ديروا واحد 3 الفصوص تاع الثوم وحكوهم هكايا وديروهم فيهم ولا قطعوهم هكا رقاق. صافي وغادي ندير القياس ديال الملح. صافي هادشي اللي كندير في هاد الحشوه كتجي زوينة. وغادي نحتاج كذلك الجبن الموتزاريلا، واللي ما عندوش جبن الموتزاريلا يدير الفرماج مثلث. المهم غادي تشوفوا الطريقة. هنا البنات هكا حكيت هكا شوية تاع الفرماج موتزاريلا، وكما قلت لكم الا ما متوفرش عندكم ديروا غير هذيك الخضرة مع dinde، اولا ديروا الفرماج مثلث اللي متوفر زعما عندكم. البنات غادي نطيب هاد الحشوه مزيان وغادي نخليها حتى تبرد باش هكا ما تقبش لينا العجينة. ندير انا كلشي دقه وحده، ما تنشحرش مثلا dinde مع البصله بوحدها وخيزو بوحدو، كلشي دقه وحده. الفرماج هنا راه حكيتو، غادي ندير فيها حتى الفرماج ديال الموتزاريلا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. نتسناو الحشوه طيب ونخليوها تبرد هكا، واخا تبردي شوية عاد ندوزو نوجدو اختي خبيزات ولا كوميرات ولا baguette mini baguette mini baguette مع البنات. هنا نشفات بردات ليا الحشوه، قطيتها هكايا كويرات كما كتشوفوا. دجاجات كبيرة وهذه صغيره. نزيد فيها، ندير شوية ديال الدقيق، شوية ماشي بزاف. هانتوما، وغادي نشد هاد الكره هادي ونديرها هكا في الطول كما كتشوف في هاد الحجم هكايا، شوية تاع الدقيق ما نكثروش. شفتوا هادوك الحلوين راه درستهم بلا دقيق. اول حاجة غندير هي غنشد هاد الجبن تاع الموتزاريلا وغنديرو شوية من التحت، شوية، ونخليو هنا l'espace فين غنسدو. وغنجيبو ملعقة ديال الحشوه، فوق هذاك الجبن صافي، وغنسدو هكا بهاد الطريقة هادي. حاولوا تسدو مزيان باش ما تخرجش لينا الحشوه. هانتوما شفتوا صافي، ونستفو هكايا في الطاوه. الطاوه عندي مدهونه بالزيت، غادي نعاود بنفس الطريقة. غادي نسرح هكا كل كره هكا في الطول، في القياس ماشي طويلة بزاف. نديرو شوية تاع الموتزاريلا هكايا. هاد الفرماج كيعطيهم واحد البنه. هاد المملحه تبارك الله راه كتار، عطا الله الخير، اشكال الانواع اللي ما باش يبدا في هاد رمضان. هانتوما بنفس ديروا الفرماج من هذا من التحت، من تحت الحشوه صافي. ونحاولوا نسدوها هكا، نوريكم مزيان هكا بيتشينا. بان شي بلاصة محلولة عاودوا سدوها. وبغيتو تشروهم صغار من هكا تجيروهم. انا كبرتهم شي شوية وراه باقي غادي تنفخوا في الفران، باقي غادي تنفخوا شوية. هنا تبارك الله راه عائلة اللي يعزو حدا ياكلها راه مشبعة، يعني ما بغيتش نديرهم انا صغيورين، درتهم كبار شي شوية. وكما قلت لكم راه باقي غادي تنفخوا، غنشارك معكم هادي الاخرى. الا ما بغيتوش ديروا، الا ما عندكمش زعما الفرماج ديروها تعمروهم غير بالخضره، فهمتوا؟ ولا شدوا 3 المربع الفرماج هذا، 3 ديال الفرماج La Vache qui rit هذاك المثلث، ماشي La Vache qui rit، المهم اي سميه، المهم فرماج المثلث، وقطعوه طريفات صغار في وسط هذاك، في وسط هذيك الحشوه. حتى هو راه كيجي الا ما عندكمش هكايا، ما عندكمش الموتزاريلا، قطعوا فرماج مثلث في وسط الحشوه صافي وديروه. صافي غادي نكمل هادشي كامل بنفس الطريقة. البنات صافي كملت هاد mini baguettes، ايوا وجدتهم وشرطتهم هكا بالموس، وغندهنهم هكا بالصفر، ماشي بالصفر، بيضة كاملة مع شوية ديال الخل. غادي ندهنهم كاملين باش يعطيونا داك اللوين احمر. ولا بغيتو ترشوهم بال pavot رشوهم الا عندكم، انا ما عنديش، بالزنجلان. انا صراحة ما بغيت نرشهم حتى حاجة، بنخليهم غير هكا. الجنجلان غنديرو لهادوك الاخرين. صافي قلت غنحتفظ نخليهم غير هكا يجيو حمرين غير هكا وصافي. صافي غادي نكمل. الفران شعلت عليه كيسخن، غادي ندخلهم يطيبوا. من بعد ما غادي يطيبوا نهبطوهم هكا لتحت يتحمروا. هادي هي اللي جاتني رقيقه في هادشي كامل. غادي نهبطوهم يتحمروا وحتى يطيبوا. راه باقي ما كملتش، راه باقي ليا، راه تبارك الله راه خرجوا ليا هاد الطابو، وباقي تما 2 4 6 شي 7، باقي ليا شي 7 اخرين. كما شفتوا غادي ندخلهم يطيبوا، نمشي نكمل هادوك الاخرين، عاد من بعد ندوز الحلوين تا هما ندير لهم هكايا البيض وندير لهم الزنجلان. جات الناموسه ما عرفت منين جات، وندير لهم الزنجلان وندخلهم تا هما للفران. البنات غندوزو للعصير. غادي ندير عصير l'avocat والكركاع. اول حاجة غادي نطحن الكركاع في هذيك الماكينة الصغيرة اللي كطحن هكا القوام ديال مولينيكس. غادي نطحنها مزيان تيطحن لينا هذاك الكركاع، حيت الا درناها هكاك صاينه ما غاديش تطحن لينا، وغادي يجيو دوك القطعات الكركاع باينين في العصير. انا ما بغيتهمش هكا يبانو، الا بقاو هكا شي طريفات ماشي مشكل، اما هكا طحنتو حتى ولا بودر. هكا ديروا الكركاع وحتى اللوز، طحنوه هكا بودر، عاد ديروه في العصير كيجي غزال. صافي غادي ندير واحد 2 ديال l'avocat، وغادي ندير لتر ديال الحليب. صراحة هاد العصير غزال، عرفتو كيشبع مشبع، وعرفتو بنين بنين بنين، خليته هو الاخر. صافي درت تما كما قلت لكم 2 ديال l'avocat، ودرت هكايا لتر ديال الحليب، وغادي ندير السكر، غادي ندير القياس تاعي تاع السكر. صافي وغادي ندوز هكا نطحن هنايا العصير. ما درتش انا السكر معكم، قطعت الفيديو عاد تفكرتو ودرت. البنات هنايا خرجت هاد mini baguettes من الفران، بنشاركهم معكم حيتهم سخان. طيب يطيبوا الاخرين. هانتوما شوفوا كي جا هذاك الفرماج معلك من الداخل، شفتوا كيجيو معلكين. المهم بنشارك معكم هاد التعليقه حيت لا بردو ما غاديش يبقاو معلكين، ولكن الا مشيت للدار غادي نسخنوهم. هانتوما شفتوا كي تيجيو ديك الموتزاريلا كتجي معلكه في وسطهم، وجاو مقرمشين وخاويين من الداخل غزالين واعرين صراحة. هاد mini baguettes جاو فنين. صافي غادي نحيدهم يبردوا، راه نزلت الاخرين يتحمروا، ونجيب دابا دوك الحلوين باش تا هما ندير البيض. البنات هانتوما شفتوا هاد الحلوين راه تنفخوا. المهم هما قرص جاو قريصات اختي، قريصات قرص. غادي ندهنهم بهاد البيض والخلنيت، يا هما غادي ندير لهم الزنجلان من الفوق. راه هادو شفتوا تبارك الله راه درتهم صغيورين وتضاعف الحجم ديالهم ياك. وعاوتاني منين غادي ندخلوهم هكا الفران باقي غادي تضاعف الحجم ديالهم كثر من هكايا. هانتوما شفتوا راه جاو منفوخين، انا ما كنضغط عليهم ما والو، خليتهم هكا باش يجيو مفشفشين ما يجيوش مدقسين. صافي غنجيب دابا الزنجلان، ندير هنا شوية الزنجلان. راه كانت فاش صايبت الصفوف جبت واحد شوية حمرتو وقاديتو حطيتو هكايا، الا هكا نحتاجو هكا المملحات وداكشي. صافي غادي نكملهم هكايا. عرفتو الشكلاط مع قرصتهم مع الشكلاط هكا تيبان الشكلاط من الوسط. هانتوما البنات شفتوهم جاو منفوخين، غادي ندخلهم للفران حتى هما يتصيبوا. بعد ما يتصيبوا هادو والاخرين حتى هما كما شفتوا راه طابوا الاولين بقاو الثانيين، غادي نتلاقاو مع الشكل النهائي. بنات شوفوا لي اختي هاد les mini baguettes كيفاش جاو طايبين يا اختي مزيان من التحت من الفوق ديالي كنت حليت معاكم. عرفتوا كيفاش جاو خاويين من الداخل واعرين واعرين. شوفوا كيفاش جاو عامرين بالحشوه خاويين. داك الفرماج عطاهم واحد التعليكه اللي رائعة، خرجوا ليا تبارك الله. شوفوا. وبالنسبة للفاطمه هي هاد العجينة اللي خرجت منها جوج الاشكال، المالحين والحلوين. هادو الحلوين وهادو المالحين عفوا، وهادو الحلوين. شوفوا الحلوين حتى هما كيفاش جاو واعرين، قريصات فنين، عندهم طيبتهم مزيان من التحت وحمرتهم من الفوق. غنحل معكم وحيده باش تشوفوها كيفاش جات. هنا غادي تشوفوا معايا هاد الحلوين كيفاش جاو. العجينة اللي درت منها هادي مالحة وهادي حلوة. هاد الكريصات هادو شوفوا كيفاش جاو مهويين من الداخل، حليت هادو حيده وعامرين بالشوكولاط. كيعجبوني انا الكريصات يكونوا هكا مهويين، ما يكونوش معجنين. جاو فنين كلهم طايبين محمرين من التحت وحتى من الفوق. درت لهم هاد الشي نتاع جنجلان، وديروا نتوما التزيين اللي بغيتو. صراحة جاو فنين كلهم، جاو واعرين هانتوما. وتا هاد العجينة المالحه حتى هي جات دايرة رطبه، العجينة اسفنجيه. والعصير شوفوا لي القوام تاع العصير وكيفاش جا رائع. بدلو هكايا كل مرة نديرو عصير هكايا في شكل. ايوا هادشي اللي كاين. كانوا هادو هما الاقتراحات ديالي اللي وجدت اليوم الفطور. وعرفتوا الفطور تاعي راه الا فطرت في الدار راه كنشارك معكم الفطور تاعي كامل، وما فطرتش راه كنشارك معكم داكشي اللي صايب. كاين شي حوايج اخرين تنصايبهم ما كنشاركهمش معكم، بحال شي شلاضه، شي سيلوك، شي خضرة مسلوقة. بحال بعض المرات تندير هكا الحوت ولا الدجاج في الفران ولا، صراحة ما تنشاركوش معكم ديما. المهم ضروري الا درت هادشي بعض المرات تندير هكا شي اضافه اخرى، تنتجمع معايا عند الوالدة باش نفطر. ايوا هادشي اللي كاين. كنشارك معكم من الحوايج اللي بغيتو تستافدوا منهم. شلاضه تاعي راه كاتجي سوبر ديال شلاضه، درتها في الثلاجة تبرد، نكون غادي نتجمع معايا. ايوا كان هذا هو الفيديو ديالي تاع اليوم. كنتمنى هاد الاقتراحات اللي شاركت معكم ديال جينا وحده تخرجي منها الحلوة والملحه ينالوا الاعجاب ديالكم. والعصير تاعي تا هو كنتمنى يعجبكم. ما تنساونيش من like، commentaire و partage الفيديو الا جات على خاطركم. السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي نهار جديد.